تريد أن تجيبهم لغة أم شرعا؟ لغة لهم جواب وشرعا لهم جواب. أما لغة أنت حفظت القرآن تعرف الآية التي قبلها قال الله تعالى تنزيلا ممن خلق، فوصف الله تعالى نفسه في هذه الآية بماذا؟ بالخالق. الآية التي بعدها ماذا يقول الله تعالى؟ له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. الله تعالى وصف نفسه بماذا؟ المالك. تمام؟ واضح؟ الخالق والمالك. في اللغة العربية هناك شيء اسمه علم البلاغة. أليس القرآن أبلغ البلاغة؟ هل يوجد أفصح وأبلغ من القرآن؟ هل القرآن يتعارض؟ لا. القرآن يتعارض. في علم البلاغة هناك شيء اسمه مراعاة النظير. مراعاة النظير. مثلا اسمك محمد هشام. إذا قلنا محمد هشام شاب جميل طيب وغير جميل، هل هذا في اللغة العربية يراعي النظير جميل وغير جميل؟ هناك تعارض. فإذا قلنا في هذه الآية في اللغة استوى معناه جلس، يصير المعنى خالق جالس مالك. هذا ينافي البلاغة، لا يستقيم. أما إذا قلنا الخالق القاهر المالك المالك القاهر المالك هنا يستقيم. هذا في اللغة. أما في الشرع نحن نسمع أن الجسم هو ما له سمك وتركيب وحجم، والله تعالى ليس جسما وليس حجما